اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول لك بشكر يا أبانا الذي في السماوات تقدس اسمك يأتي ملكوتك تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض خبزنا ذنوبنا فينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إليك لا تدخلنا في التجارب لكن نجنا من العدو الشرير المسيح يسوع ربنا أن لك الملك والقوة والمجد للأبد آمين. بخريستوس يسوس enjoy vi prosochiezza se chiede le fate che pneumati سوفر نشكر القرآن الرحومة ربنا ولا نقلصنا يسوع المسيح لنا صدقنا ونحفظنا قبل الهدي أشفق علينا تدنا تبينا الذي الساعة هو الفرس عرف هذا المقدس كل يوم حياتنا بكل سلام الطوبة الرب الله يا رب على كل حال المجد كل حال وفي كل حال لأنك صدرتنا وأنتنا حفظتنا قبل ليك أشفقت علينا ضدنا وأتيت بنا الذي الساعة يا رب ارحم من أجل هذا نسألك من صلاحك يا محب البشر امنحنا ربنا نكمل هذا يوم مقدس كل يوم حياتنا بكل سلام مع مخافتك كل حسد كل تجارب كل فعل الشيطان وأمرت الناس والشرار قيام مدى الخفيين والظهيرين زحمنا سائر الشعب الذي كنيسة موضع المقدس هذا من الصالحات والنافعات فارزقنا إياها لأنك أنت زادتنا السلطان أن ندوس الحياة والعقارب وعلى كل قوة العدو كريا ليتون أموديما رنوش تنت أتريا سسوا بتبيون بشيري نمبم نرماي سوابا أني لها Maria venuti mainan itena preveia in misiero vite conorinos kielen elmar Atikon oilim paradoxon katanis mir medofitikon cheles lemegulis en miedofitis Sedom Christus mas navim adam shene varieti eccerum bies netos Setas misina nel
أسأل الله بتذكر لنا ربنا خلصنا يسوع الناس يا الناس وأنت من صلاح يا محب البشر اشكر مرة الرحمة فاتش فينا زعلنا معنا كل مرة وكل سخن الروح العمارة ترجم تأمتين ما بدكم المعدين المعدبون مرحبا تطلب جميع الذين في سبيل المطار وكنت في الداخل الشاب مقبوض عليهم فبيهم مرة فتقبل ياهم وارحمهم لا تحرم بوكيتكم الساقطين يا جمال شركاء معين وأشرب معين من الذين في العاصف كل أنفس مكالفة مقبوض عليها أعطي رحمة أعطي نياحة أعطي برود أعطي نعمة أعطي معونة أعطي خلاص أعطي غفران الخطايا والثانية من هذا رب أمر نفوسنا شفيها التي اكسدنا فيها أيها الطبيب الحقيقي التي نفوسها مستاهلة يا مدبر كل جسد تعهدنا بخلاص إذا نصرت من صلاحك يا محب البشر يا رب سعاد وشكر الخرابين الذين قدموا لك كرامة ومجد لاسمك الكون وصدقت الملائكة والشمالة المقدسين كما قبلت إليك فربين هابيل الصديق فبيح أبينا إبراهيم وفي السيلان الملك أيضا النذور عبيدا اقبلها إليك أصحاب الكثير أصحاب القليل الخفيات والظاهرات الذين قدم لك ليس لهم الذي قدم لك اليوم هذه القرابين أعطهم يا رب الباقيات عود الفنيات الأبديات عود السمنيات السميات عود الأرضيات بيوتهم وخادنهم املأها من كل خيرات أحيتهم يا رب قوة ملائكتك ورؤساء ملائكة المقدسين كما ذكر اسمك القدوس على الأرض اذكرهم أيضا يا رب في ملكوتك وفي هذا الدهر تترك معاه فلنسبح عن ملائكة قليل وتلاف العالم والسلام باسم مسار سبحك نخدمك نعترف منظر لي ورحمتك هو الليلة هي نور على الأرض ذاكرة تسمع صوتي بالعباد أخذ أمام القطران بسنوط الله بسنوط الأرض الحي واليمين الذي ولد مع درامة مريم الحمنا بسنوط الله بسنوط الأرض الحي واليمين بسنوط الحمنا بسنوط الله بسنوط الحي واليمين ضمن المواد صلى الله الحمنا بالآب والابن والروح القدس مقدس الحمد يا رب كل خطيئة في الأحسن كل قدر لقد مرضى شعبك يا رب اشفيهم من الجسم الخطوط فأن يمنع كل خطية يا رب ارحم كل خطية صفاتنا إليك مجد والعز وتقديس المثلث يا رب ارحم يا رب يا أبانا الذي في السماوات قدس اسمك ملكوتك تكون مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض أنا قلت أنا بحسب 15 Iisus, pentru seminele șerenei, pentru Iisus, Sfântul Sfântul Hristos, anul timpul și și în numele nivel și recetas misiunea în bionitate mi Hristos soav, pentru Hristos, în numele nivel timpul Sfântul să autobus soav, timpul statis meu pe gen sentimente romi Avie văzăvină, Domnul Hristos, otiva se domina lizite, totul se vede faiul menuit. Sentino arrivederò te lo stati della tale meglio to che non è la volta che una buona della scamote in giro del vestos of must be in this name just looking to the spirit of
إفمان شوبي إنتي كي سيتيا وسانيم شميني بسلائم بني سنية بروسي تسيئة غير بروسي بالنسبة بمي سمانوئين أبي أويني أنت إذني يفشايا ونفوق تنتي باشين أصبائيا تشيلة كاساروس Maria spisen bensotie bima umnagas convest emtiosi akata spin profitis Isaiah profitis oshi vorten sedji askin ismenu in bensotie agatos tuwi emet nemoka hitelji askin menu in alumqani cristiano rivayt al-Qur'an agatos ilji otemona tari Glory Hallelujah, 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 Hallelujah. Iisus subshil bevnot Bethlehem, Bethlehem, very now. Then befiotina gasos, then bevnemais or Argentino, and China, Bethlehem, Chiri, then bevnemais or Pitarias, Ejike, Voltenosh, then Mostentino, so as to see the premature that the Cato. Different sort of seeing the very mighty only time in us, but to see an Arab school that is never hard. Christian engineering is never gay hard on us, the Pakani Sandra, the Pino, Latin and men who eat the Sadi school in that. At the young or the Hataya, and I think she's Simon الحقيقة خلاص العالم لأنه حتى خلاص تفوز المجلس الرئيسي فخروا ويشربوا شوية الكنائي فالخطأ بشر بالسفر والدوش لو واحد نزل لونه مدري يعرف بالحقيقة كانوا بدأنا واحد فارق السماء والأرض ما نور من نور لا حكم وضوء وحروف وسولات الذي به كده كل شيء تزودون وجلهم على أبو النصر كنيسة واحدة مقدسة جامعة ونعترف معودية واحدة مفروض تشكر حتى أبترك الأتامين تنجوش تفور خايك هنتي أناستاسي سنتانية مؤوت نبيون خنت بيون اسني وامين نوتي غين أنت شوي غير أنت تقرون معنا باركنا احفظنا وعنا فاغفر عنا افتقدنا بخطاك واغفر لنا خطايانا خير لأن بين كثيرين ثانيا ما تكتبون يرى اسمع ما أنتم تسمعوا ولم يسمع ما تكتب إننا توصل ذلك من لا تسمع أطلق الناس معنا من بيت مقدسة الوقت واذكر إلى سيدنا الذين صلوا من رسولهم سبقت وتقفوا حيلي إيك رب الهون الذين تطلب رب الابنية حول المقدس فيهم أنت رب حيثنا كلنا خلصنا كلنا وبينا كلنا شفانا كلنا قيامتنا كلنا بفهم فضل الله ونسكن نسمع الإنجيل المقدس رسول بشارة الإنجيل لمعلمنا ماري لوقا البشير والتلميذ الطيب بركاته على جميعنا من مزامير كراتي نبينا داود النبي والملك بركاته على جميعنا عديد من الله في القديسين لا يسوء إلا ربي قوة وعزا للشعبية وصدقنا يفقهون ويترون أمام الله
وتنعمون بالسرور اللي مباركات باسم ربنا وقوات ربنا ويسوع المسيح الذي من الدنيا الأبد آمين. ولكن أقول لكم يا أصدقائي خاصة الذين يقتلون جسدكم وبعد ذلك ليس لهم أن يفعلوا شيئا أكثر، بل أعلمكم ممن تخافوا خوف من الذي بعدما يقتل لا تقدر يلقي في جهنم. نعم أقول لكم من هذا خافوا يجب 5 عصافير تضع بفلسين وواحدة منها لا يمسك قدام الله، بل شعور رؤوسكم أن جميعها محصاة فلا تخافوا إذا أنتم أفضل من عصافير كثيرة. وأقول لكم إن كل من يعترف بي قدام الناس يعترف بي الإنسان أيضا قدام ملائكة الله، ومن ينكرني قدام الناس أنكره وأنا أيضا قدام ملائكة الله. وكل من يقول كلمة على الإنسان يغفر له، ومن يبدل على الروح القدس فلن يغفر له. وما تستخدموكم إلى المجامع والعشاء فلا تهتموا كيف أو بما تدركون أو بما تقولون، لأن الروح القدس يعلمكم في تلك الساعة ما يجب أن تقولوه. هللويا هللويا هللويا. يسوع المسيح ابن الله ولد في بيت لحم بيبينا في بيوتنا غصوص بما يسوع يجتنون مشاعر جسد وجبت تمشيين من ما يسوع يسجيك وتناشتم واستنتي وناسيا. قدس اسمك أتمنى في السماء كذلك قل لكم فوق عبد اليوم واغفر لنا ذنوبنا. من الفوزيز من شوية تصديق ولا سيوت بناتي من سكرية بس من شوية الضوامين الماتي سوق نفع وقت تلميذ القديسين وطهار المقربين الكبار الروح القدس من غفرت ونغفرت يا غفرت لما سكرها اشتكت أنت نعفتي كانوا في نسك قدس فرسك حلو أخبار قطع أدو حلو القدس ورقطة الظلم. نسأل ونطلب من صلاحك الحب عشان عبيدك أبائي وإخواتي وضعفتي هل نكون برؤوسنا أمام ملك المقدس. ارزقنا يا رب رحمتك واقطع عنا كل ربطات خطيئة كنا أخطأنا ليك ونحن أخطأنا ليك بعلم وغير علم بجزع قلب الفعل أو بالقول أو بالشغل الناس عارف بتعطينا يا رب كصالح من كل بشر اعمل غفران خطيئة باركنا طهرنا حالنا. يا لا يسوع يا لا يسوع يا لا يسوع يا سبتيك مريم يوك يا وثلاثة المؤمنين بخير وغبريال ورافائيل والمية Amin es eshobi. Tigrin min ran tigrin sunat tigrin kan noven وتخط تيجوا من الجوان المؤمن في ما شاء يمين طعنا كلنا مستعقين كلك بشكر يا بان السماوات. قدس اسمك يا ملكوت في السماء كذلك على الارض. خبزنا اعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا. محبة الله الآب نعم الابن الوحيد ربنا ولنا القديس يسوع المسيح شركة محبة وعطية الروح القدس لا تكون مع جماعة سلام الرب يكون مع جماعة. دي واحدة سبحان حط بس اتفضل بس.
Scusa il messenger, الضحى هي من يسعد يدل الطير ولا زين البار يسمينا ونتعاطف مع المسلمين لأنه صلاة المنفشرين مشروع إنجيل معلمنا مريم حنا إنجيل بشير بركات رحمنا آمين. نتجمع مع ذلك الرسول اسمه الكتب عبدكم تسمع تعالى مكتوب وتذكروا وقد تسمع منه كتب من النار تسمع لكم صعبنا للأبي وقنا بعض مني وقد قلت لكم أخبركم حتى ما تكلمتم منهم نسكتهم كانوا كثيرا من بعد لأن رئيس العالم أكل يسلو في شيء عن مخلوق وكسنا هذا فعل وما ضلت منها أنا أقول الحكام طبعا بنصف فيها تسمع قبل وكيف تسمع أكثر أنتم بالله لازم في نهاية وفي والمثل الذي أمن ابن أمين كل شبك فرص من تبنى أخلص من نبمة وهاب يكيب صلب المنعين يحمد صلب المنعين نار رب قدس يا رب لا تشرف على تغيير التحسين القريب السنة الثالثة تنزع منها الصالح لكن سرق لدفع شأن قلبا نقيا تخطي يا الله روح مستقيم جددك يا رشاء إلى تفرحني قدام وجهك روح قدوسك أنت من سلسي جايك يا نيوم الماضي روح قدسك على تأميد القديسين فرقني في الساعة الثالثة تنزع منها الصالح لكن أسألك الدفاع شأن بني يسوع المسيح من الله الكريمة روحا مستقيما ومحيا روح النبوة والعفة روح القداسة والعداوة والسلطة أيها القادر على كل شيء أنك تهدى نفوسنا من يجيء لكل إنسان آخر العالم يا ولدي لا انتكر حقاني الحامل عن كل حياة نسألك من كلامنا مع الرسل من أجل خلاص نفوسنا مبارك ربي إلهنا مبارك ربي وفي يوم هيئ طريقنا لأنه لا خلاصنا كينيك يا سوسيون استونيون من الاسم العجب حدث كل مكان حقوق الحياة هلما تفضلوا حل فيها تهمنا ولست فلسطيني فوسنا سيرتريكي يوكي لماتي كما كنت أعتمد بصقام السلام هلما إلكم عنا من حسن خلصنا نجي نفوسنا كينيك يا سوسيون استونيون آمين إذا ما وقفنا في كانت من قدس السقوط قيام في السنة الآن بل السماء استحنان والرحمة والتحنن قدوس الله قدوس الله ولد من عذراء مريم حمد قدوس الله قدوس الله وحيدة المسلم ولد من عذراء مريم حمد قدوس الله قدوس الله وحيدة الذي ولد أيوه اللي وصل الشمس اتفنى تعرف يا من السماء قدست السماء السلام عليكم رب العالمين شاهدين ضخمين صلاة منفشرة من شرط إنجيل معلمنا من مهترين بشير اللهم صل وسلم على تعزون كل دعنا شرع تقول تشكر لك عظم على مكروه وقدر على الله تسعنا وعظنا الله ثم تركنا لنا القسمات تذكر وقلت من الكاذبين حتى ينقذون السماوات كلها تكون أبدا إنك ربكم أن تكون في الأرض فتستلم ما جمع لا يصرف على شيء لا من الناس أن تنور بالعالم قومين كان معرفة والكفران في المكان ولذا وعد الله فضيل يكون في البيت كان تنقذ الناس كما مسكوا من الكعبات التي في السماوات كما في يوم السادس السادس رمك الصليب من أجل الخطية تكرر عبود آدم في الفردوس مازق سب خطيئنا مسيح لنا خلصنا صفت رب سمعني
اللهم استجب صلاتي وترفض تربتي التفت إلي واسمعني عشية وباكر وقت الظهر كلامي أقول فيسمع صوتي وخلص نفسي بسلام. يسوع المسيح إلهنا الذي ثمرت الصليب وقت الساعة السادسة قدرت الخطية بالخشبة الميت الممسك الذي قدام الله بيديك والذي مات بالخطية أنا بلامك الشافي المحيي بالمسميات سميت بها أنقذ وقلنا من كشع من هذه الشهوات العالمية تذكر حكم تسعيك رأفتها لسنا دلنا والحكام معدل وبك نتوسل هدى منك يا بيت العذراء كثيرة شفاعتك قوية مقبولة أن تخلص مضطهد الفضيل نحن خطأ من شفاعتك أنت لزود منك لأنها رحوم قادر على خلاصنا لأنه تألم من أجلنا كيما ينقذنا فتذكرنا رفتك سريعا أننا قد تمسكنا جدا أعنا اللهم قدسنا من أجل مجد اسمك يا رب نجينا واغفر لنا خطايانا كثيرة من أجل اسمك آمين صعد تاسع في كل مسحنا مستولد تبكنا والصليب فلا تكون تشكر المجد لك يا رب وسلامة ريكاي وكلم نمات نزل شهر فلا تأسف لما خطانا مسحنا لأن مش تخبط عن تصارع السبيل بتاج الذين ختموا بكم عدونا سبحانك ونشكرك أن ما يذكر فحنا المخلص لما هي تكون معنا يا رب المجد لك كاي يسوع ونصنعون آمين أنت متدعمات العذراء أن تبدأ تسلم بك هذا دحين وضع المعروف أمواتا كنا فنهضنا وصحنا الحياة الأبدية ولنا غير الفردوس الأول من أجل هذا الموت بشكر الماء في مسيح لنا لأنه قوي تجسم من عظيمك ومن نورك ومن جل عظيم القديس لأنك ولدنا الله تعالى وتولى سيدنا المسيح وآخر الرسل الله يستشفى بسلم قدر مولود غير مخلوق من ذوي الأخلاق التي كانت مهتدة لنا ونعترف بالخطيئة يا حمل الله يا رافع خطيئة العالم كله اسمعنا وارحمنا واغفر لنا خطايانا كثيرة آمين. ليسون كيا ليسون يا رب ليسون ارحمنا يا الله ليسون كده طيب يا ليسون اسمعنا وارحمنا يا ليسون يا ليسون يا رب يا ليسون ارحمنا يا الله يا ليسون ليسون اسمعنا وارحمنا يا ليسون يا ليسون يا رب ارحم يا ليسون ارحمنا يا الله يا ليسون اسمعنا وارحمنا يا ليسون يا رب ارحم ليسون ارحمنا يا الله يا ليسون اسمعنا وارحمنا يا ليسون قدوس رب السماوات السماء والأرض الحمد لله الأبدال حلو
يا رب جماعة رب دعاكم ألف يا خاص لا تجمع شعر مجد وكرام من اكرم ومجدا للثالوث القدوس الآب والابن والروح القدس سلام وبنيان الكنيسة الله الواحد الوحيد قدس الجامع الرسولي امين اذكر يا رب الذي قدم لك هذه الخرابين الذين قدمت عنهم والذين قدمت خواطرهم آتهم صلهم الوقت الثاني صلوا بهذه الخرابين متعقبين الذين قدس يا رب العالمين يا خيرين طيب من يفعل كيف ويبشر سكينة منه ويبشر سكينة الملكة بالوجه بسنه وقلوبنا ويبشر سعاليه Kärinen med dem så är det nog just det minnet som är också något just i koncentrator. Och det syns ju så det kör. Det är så det är dem så väl paraklito. يستدر إلى ضبط كل ربنا لنا وقلصنا يسوع المسيح نشكرك يا رب على كل حال من أجل كل حال وفي كل حال أنك صدرتنا وعنتنا حفظتنا قبلتنا إليك أشفقت علينا عاطفتنا أتيت بنا إلى هذه من أجل هذا نسأل وأطلب من سماحك يا محبا للبشر نحن رب نكمل هذا يا مقدس كل يوم حياتنا بكل سلام مع مخافتك كل حسد كل تجربة وكل فعل شيطان مؤامرة الناس والشر قيام على خفيف وظاهر هذه كنيسة هذه مائدة وضع القدس هذا من الصالحات والنافعات وارزقنا إياها لأنك أنت لا تتم السلطان الندوس الحياة والعقارب على كل قوة العدو قدام هذا اليوم القس والشماس والإكليروس وكل الشعب وضعفي يكونوا محالة لينا فمن ثالوث الأقدس الآب والابن والروح القدس
فم الوحد الوحيدة المقدسة جايبة عن الرسولية قال 12 رسول قديس ناظر إلهي جيري مرمرقس الرسول الطاهر والشهيد البطرك القديس ساويرس معلمنا السكولس قديس سناسوس الرسول القديس قطب سعيد الكهنة وخاتم الشهداء قديس يوحنا ذا بيت فم قديس كيرابس قديس باسيليوس قديس غرغوري أفواه 318 هذه الفم أبنقيا و150 بمدينة القسطنطينية ومنتهي بأفسد فم أبونا البطرك المكرم البابا الأنبا ودروس السيد وشريكه في الخدمة الرسولية أسقفنا المكرم أنبتيه فارق أيها الآب والابن Isamin ketoy medemati sotem oshtem mukovet Christos nembekyoten sos nembiednem maiso wenji akom saxotiem monaina البولس خاصة بركاته عنا وتقديس بولس الرسول الثانية إلى أهل كورنثوس بركاته على جميعنا آمين. أنا نفسي بولس أطلب إليكم بوداعة المسيح وحلمه كما إني دليل بينكم وأمامكم ولكن فيما أنا خارج عنكم فمتجاسر عليكم وأطلب أن أكون متجاسرا ولست عندكم بالثقة التي بها أظن إني سأتجاسر على قوم الذين يحسبوننا كأننا نسلك حسب الجسد لأننا وإن كنا نسلك حسب الجسد فلسنا متجندين حسب الجسد إذ أسلحة جنديتنا ليست جسدية بل هي قوة الله تهدم الحصون وتهدم الآراء وكل علو يرتفع ضد معرفة الله ونسبي كل فكر إلى طاعة المسيح ومستعدين لأن ننتقم على كل عصيان متى كملت طاعتكم. أتنظرون إلى ما هو قدامكم؟ إن كان أحد يثق في نفسه بأنه للمسيح فليفكر في نفسه أيضا أنه كما هو للمسيح كذلك نحن أيضا. فإني وإن افتخرت شيئا أكثر بالسلطان الذي أعطاه لي الرب فهو للبنيان وليس لهدمكم. لا أخجل لئلا أظهر كواحد يخيفكم بالرسائل لأنه يقول الرسائل ثقيلة وقوية وأما حضور الجسد فضعيف والكلام مرجول. مثل هذا فليحسب هذا إننا كما نحن في الكلام بالرسائل ونحن غائبون عنكم هكذا نكون أيضا بالفعل ونحن حاضرون عندكم لأننا لا نتجاسر أن نشبه أنفسنا أو نقايس ذواتنا بقوم يمدحون أنفسهم وحدهم بل إذ هم يقيسون أنفسهم على أنفسهم ويقابلون أنفسهم بأنفسهم وهم لا يفهمون ولكن نحن لا نفتكر إلى ما لا يقاس بل حسب قياس القانون الذي رسمه لنا الله للبلوغ إليه وإليكم بقياسه لأننا لا نمدد أنفسنا كأننا نبلغ إليكم إذ قد وصلنا إليكم أيضا في إنجيل المسيح غير مفتخرين إلى ما لا يقاس في أبعاد الآخرين بل لنا رجاء إذ نما إيمانكم ليتعظم فيكم مثل قانوننا بزيادة ونبشركم بما هو أعظم من ذلك لا لنفتخر بالأمور المعدة في قانون غريب وأما من يفتخر فليفتخر بالرب لأنه ليس من يمدح نفسه وحده هو المختار بل من يمدحه الرب. نعمة الله الآب فلتحل على أرواحنا يا أبائي وأخوتي آمين. من كأس يكون من رسالة معلمنا فرقاته على جميعنا آمين. آمين. عشان دورة التخصيص فإن قد تألم المسيح بالجسد عنا تسلحوا أنتم أيضا بهذا المثال فإن من تألم بالجسد كف عن الخطية لكي لا يعيش أيضا الزمان الباقي في الجسد لشهوات الناس بل لإرادة الله لأنه يكفيكم الزمان الذي مضى إذ كنتم تصنعون فيه إرادة الأمم وتسلكون في النجاسات والشهوات وإدمان المسكرات المتنوعة والخلاعة والدنس وعبادة الأوثان المرجولة الأمر الذي فيه يستغربون أنكم لستم تركضون معهم إلى فيض عدم الصحة عينها مجدفين
الذين سوف يعطون جوابا للذي هو على استعداد أن يدين الأحياء والأموات، فإنه لأجل هذا بشر الموت أيضا، لكي يدانوا حسب الناس بالجسد، ولكن ليحيوا حسب الله بالروح. وإنما نهاية كل شيء قد اقتربت، فتعقلوا إذا واسهروا في صلواتكم. ولكن قبل كل شيء فلتكن المحبة دائمة فيكم بعضكم لبعض، لأن المحبة تستر كثرة من الخطايا. كونوا محبين لضيافة الغرباء بعضكم لبعض بلا تذمر، وليخدم كل واحد الآخرين بما نال من المواهب بعضكم بعضا، كوكلاء صالحين على نعمة الله المتنوعة، ما يتكلم في أقوال الله. ومن يخدم فكأنه من قوة يحييها الله، لكي يتمجد الله في كل شيء بيسوع المسيح الذي له المجد والعزة إلى أبد الآبدين. آمين. لا تحبوا العالم ولا الأشياء التي في العالم، لأن العالم يمضي وشهوته معه، أما من يعمل مشيئة الله فإنه يثبت إلى الأبد. أعمال بنا الرسل الأطهار بكسروات وطلبات وكتب معنا. آمين. راجع برنابا وشاول المنشرين بعد ما كمل الخدمة، وأخذ معهما يوحنا أيضا رقب مرقس. وكان في كنيسة أنطاكيا أنبياء ومعلمون، برنابا وسمعان الذي يقع نيشر، ولقيوس القيرواني، ومناين الذي تلبى مع هيرودس رئيس الروح، وشاول. وبينما هم يخدمون الرب ويصومون، قال الروح القدس: افرزوا لي برنابا وشاول للعمل الذي قد دعوتهما إليه. حينئذ صاموا وصلوا ووضعوا عليهم الأيادي، ثم أطلقوهما. فهذان إذا أرسلا من الروح القدس انحدر إلى سلوكية، ومن هناك سافر في البحر إلى قبرص. ولما وصل إلى سلمينيا نادي بكلمة الله في مجامع اليهود، وكان معهما يوحنا خادما. ولما اجتاز الجزيرة كلها إلى بابس، وجد رجل ساحرا نبيا كذابا يهوديا اسمه بار يشوع. هذا كان مع الوالي سرجيوس بولس، وهو رجل فهيم. فهذا دعا برنابا وشاول والتمس أن يسمع كلمة الله، فقاومهما عليم الساحر، لأنه هكذا يترجم اسمه، طالبا أن يفسد الوالي عن الإيمان. أما شاول الذي هو بولس أيضا فامتلأ من الروح القدس، قال: أيها الممتلئ من كل غش ومن كل خبث، يا ابن إبليس يا عدو كل بر، ألا تزال تفسد سبل الرب المستقيمة؟ فالآن هو ذا يد الرب تأتي عليه، فتكون أعمى لا تبصر الشمس إلى حين. ففي الحال وقع عليه ضباب وظلمة، وكان يدوم ملتمسا من يقوده. فالوالي حينئذ لما رأى ما جرى آمن وتعجب من تعاليم الرب، لا تزل قدم الرب تنمو وتشتد وتثبت في بيعة الله المقدسة. آمين. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد. آمين. اليوم الخامس من شهر الطوبة المبارك، أحسن الله استغفاره وأعاد عليكم علينا نحن في دون واطمئنان، مغفورة خطايا والأثام والزلات من قبل من رحم الرب يا باك. آمين. في مثل هذا اليوم من سنة 78 للشهداء استشهد القديس أوساغنيوس الجندي، وكان هذا القديس من ضمن جنود الإمبراطور قسطنطين الكبير، وكان مسيحيا متدينا يتميز بالرحمة كبيرة على الفقراء. ولما رأى قسطنطين علامة الصليب في السماء وتحت عبارة بهذا تغلب، استدعى هذا الجندي التقي واستفسر منه عن ذلك، فأجابه إنها علامة السيد المسيح. وقد عاش هذا القديس حتى زمان الإمبراطور يوليانوس الجاحد. وذات يوم كان سائرا في أحد شوارع أنطاكيا، فوجد اثنان يتخاصمان وأوقفاه ليحكم بينهما نظرا شيخوخته ووقاره، فحكم بينهم بالعدل وكي يخاطرهما. فوشى به الرجل الشرير إلى الملك، فاستدعاه وانتهر قائلا: كيف تجعل نفسك حاكما وقاضيا للناس؟ أجاب القديس: أنا لست كذلك، أما أنت فقد تركت عبادة الإله الحقيقي وسجدت الأوثان الشيطانية. فغضب منه الملك وأمر بصلبه، ووضع مشاعر في جنبه، فاحتمل بصبر وشكر، وأخيرا أمر أن تلقط رأسه ونالك للشهادة. بارك الصلوات تكون معنا. آمين. وفيه أيضا استشهد القديس بنيكاروس الفارسي، وكان هذا القديس من بلاد فارس، وعمل في الجندية حتى وصل إلى قائد 100، وأحب الملك لأجل شجاعته. ثم تعرف على القديسون تودرس المشرقي ولونديوس، وصار هما الثلاثة أصدقاء. فلما سمع به الإمبراطور دقلديانوس استدعاهم واستفسر منهم عن سبب هذه الصداقة. ثم أرسل بنيكاروس إلى أمانيوس وإلى اسكندرية و5 مدن مع 4 من الجند، وكان والي بأحد 5 مدن، فأمر بتركه في السجن. والنهار ظهر السيد المسيح يشجعه ويقويه. وفي الغد أجلسوه على كرسي مملوء بالمسامير، ووضعوا على رأسه خوذة حديد محماة، وأخذوا تحت النار. وأرسل الرب ملاكه ويخلصه. بعد ذلك علقوهم ونقص الرأس، وربطوا حجرا في عنقه وقاطع المشاعر.
وأخيرا جاء مجالك الرب خلصه، وبعد سلسلة من العذابات أمر الوالي بقطع رأسه بنال يكفيه الشهادة. بركة صلوات تكون معنا آمين. في أيضا يحيى البابا سودوسيوس الثاني البطريرك 79 من بطريرك الكرازة القدسية، بركة الصلوات تكون معنا آمين. وفيها أيضا يحيى البابا متاوس الأول لما بنقعد من بطريرك العظام أوي البطريرك 87 من بطريرك الكرازة القدسية. ولد هذا القديس في بني روح من أعمال الأشمونيين، ربى أبوات تربية مسيحية حقيقية، حفظ المزامير ومراد القداس، وكان يرعي غنم أبيه. قد مال إلى النسك والتقشف من الصباط، ثم ترهب وقام في دير القديس العذراء بالمحرر باسم الراهب متى، ولكثرة فضائله رسموه قسطا. وذهب بعد ذلك إلى دير القديس أنطونيوس وكان يخدم شماسا، ولم يعلم أحدا أنه كاهنا. وبينما هو في الهيكل خرجت يد من المسبح وأعطته البخور 3 دفعات، فعلم شيوخ الدير انه كاهن وانه لابد ان يصير بطريركا. هرب من الدير خوفا من المجد الباطل وذهب الى اورشليم وعمل كاجير، وكان يقضي الليل ساهرا في الصلاه. ولما اشتهرت فضائله في اورشليم رجع دير الانبا انطونيوس، وكان معاطرا القديس مرقس الانطوني، وقد نالته مساويا ضيقات كثيره من امير يربغى والي البلاد. وبعد ان تم الافراج عنه ذهب الى الدير المحرك وصار قدوه من فعل الرهبان. بعد انتقال البابا غبريال الرابع استقر رأيهم على اختيار قس متى، فاختفى عندما سمع الخبر، وتدبير الله تم العثور عليه. ولما وصل إلى الوفد إلى القاهرة وهو حزين أخذ مقصا وقص طرف لسانه، ولكن الرب شفاه وأطلق لسانه، فتحقق الجميع أنه مختار من الرب ورسموه بطريركا. ولما جلس على الكرسي لم يغير شيئا من النسك والاتضاع وصلواته، واهتم بأديرة الرهبان والراهبات، كان محبا للفقراء، ولم يبق شيئا من المال البطريركية حتى خصمه البعض واتمموه بالتبذير، ولكن اقتدى به كثير من الأغنياء في عمل الرحمة. كان بابا متاوس عندما يقف على المسبح يلمع وجهه بنور سماوي، ويرى السيد المسيح قائما. قد وهب الله موهبة الشفاء، كما كان حمامة سلام بين ملوك الحبشة والسلطان برقوق ملك مصر الذي كانت تربطه به صداقة قوية. قد حلت بهذا البابا ضيقات كثيرة من خلفاء هذا السلطان. عرف البابا يوم يحدو وأصيب بحمى شديدة انتقل بعدها إلى السماء، وله من العمر أكثر من 70 عاما. وقد جلس على كرسي المرقسي 30 عاما و5 أشهر و6 أيام، ودفن بدير الخندق بمدفن البطريركة أسرى كنيسة بني القديس مرقس الأنطوني والقديس أبرام الأنطوني. بركة صلوات تكون معنا، وبركة صلوات الجميع تكون معنا. ربنا المجد دائما أبدين آمين. Agios Oseos, Agios Ischios, Agios Asanatos, Consieno Genetis Eleison, Imas, Agios Oseos, Agios Ischios, Agios Asanatos, Consieno Genetis Eleison, Imas, Agios Oseos, Agios Ischios, Agios Asanatos, Consieno Genetis Eleison, Imas, Observati, que yo, que Agio, que Mati, que Ai, que Socio, Aston, Eonon, Amine, que Trias Eleison, Imas. Cristo si tiene de maquinzo لنستحق أن نسمع ونعمل بنجية القداسة البقديس سرنجي المقدس ربنا حي سيدنا كل الذي ينصرهم ونصرهم توقف فتنصحيه كيف يرب له الذي يخطب ربنا يحمل المقدس فيهم. أنت رب حياتنا كلنا، أنت خلاصنا كلنا، أنت رجاؤنا كلنا، أنت شفاؤنا كلنا وقيامتنا كلنا. هللويا هللويا إيسوس بخريستوس بشيري مبنوت أثمس فنجتي برسينوس تنفسلم تتيوزي أقاطار يسمي مبوفيتي كنا الليلو هللويا استاسي تيم دروسك وشمنت الإنجيليو
تجي بسنية وتسمع شاشتين بهم كيرتو يسون اكتفاتا مثل ناجين فنجرين طن أغنص خاصيكيرية من زمير ترتيل بنا داود النبي والملك وأكثر جميعنا آمين. تقلب سيفك على صدرك أيها القوي بكاء بحسنك وجمالك استلم وامدح حمدك الليل يا مباركات اسم الرب إله القوات ربنا غنى وقدسنا اسم المسيح الله الحي الذي له المجد دائم إلى الأبد آمين. ثم انتقل من هناك ودخل مطبعهم وإذا إنسان يده يابسة فسألوه قائلين هل يحل أن يشفى في السبت لكي يشتكوا عليه فقال لهم أي إنسان منكم يكون له خروف واحد فإن سقط فيه هذا في السبت في حفرة فيمسكه ويقيمه فالإنسان كما هو أفضل من الخروف يحل فعل الخير إذن يحل فعل الخير في السجود. حينئذ قال الرجل من ديارك فمدها فعلت صحيحة الأخرى فلما خرجت فبشون تشاور عليه لكي يهلكوا فعل ما يسوع وانتقل منه هناك وتبعته جموع كثيرة فشفاهم جميعا وأمرهم أن لا يظهروه لكي يتم قيل بأشعياء النبي قال وزفتي الذي أرضاني حبيبي الذي سرت به نفسي أرى عليه روحي فيخبر الأمم بالحق لا يخاصم ولا يصيح ولا يسمع في الشارع صوته كثرة مردودة لا يكسر خطية بمكنة لا يطفي حتى يخرج الحق إلى النصرة وعلى اسمه يكون رجاء الأمم. حينئذ أحضر إليه أعمى به شيطانه وأخرس فشفاه حتى أن الأخرس تكلم وأبصره فبهت كل الجموع وقالوا ليس هذا هو ابن داود والمجد لله دائما هللويا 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 هللويا. يسوع المسيح ملك المجد ولد في بيتنا أحوال البوابة من بفيوتنا ابن ما يسوع يشركون الخائن يشركون الجبن تمشي ابن ما يسوع سيئة سيكي وانتن واشتن وستن كيناس من وشوين كريس وكريس ومسكن حدون كلا محضر الأطار السماء والأرض ما يرى وما لا يرى نؤمن برب الواحد يسوع المسيح الله الوحيد نور من الآب قبل كل ظهور نور من نور إلى حق إلى حق ونور غير مخلوق يسوع الآب في الجوهر الذي به كان كل شيء هذا إلى الرحمة والبشر الذي خلصنا إذا من السماء اسم الروح والاسم العذراء لأنه صلب عنا العهد النص الممتي سألنا مفروض وقع من الأموات والنساء نعم لكم بالروح ورسالة المحاسن الآب نسل له لمدة مع الآب وسائر الأنبياء كنيسة واحدة مقدسة معصورة المعصية أحيانا سامحوني يا أبايا كنت بصلوا عني أحسن جزنا الله العظيم الأبدي الذي جبل الإنسان على غير فساد والموت الذي دخل على محطة إبليس ألمته بظهور المحيي الذي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا مخلصنا عيسى المسيح وملأت الأرض من السماء من السماء هذا الذي أعطاك الملائكة يمجدونك بعطائين المجد لله في العالي على الأرض السلام وبالناس المسار مسرتك يا الله املأ قلوبنا من سلامك
طهرنا من كل دنس كل غش من كل رياء من كل فعل خبيث ومن تذكار الشر الملبس الموت واجعلنا كلنا مستحقين يا سيدنا نقبل بعضنا بعضا بقبلة مقدسة لكي ننال بغير وقوع في دينونة من موهبتك غير المائدة السمائية بالمسيح يسوع ربي. تقدموا على هذا الرسم قفوا بركة تنظرون سكيتا نوازويتين صوت الدوس ومعين في سوريا مطان ويقول الدين المبيد وشمونا الدوس تبتوك أغاصوس من بدن مصروها في أكيد سوكي أمون إلي وسيمينيس سيسيا الرب كذكيون أكسير كذكيون أريستخار كلهم أسمي أكسيون كذكيون أيها السيد ربي الحق كان قبر الدهوري والملك الأبد الساكن في العالي والناظر المتعظم خلق السماء والأرض والبحر وكل ما فيه أبو ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح هذا الذي خلقت الكل به ما يرى وما لا يرى الجالس على كرسي مجده المسجود له من جميع القوات المقدسة الذي يقف أمامه الملائكة ورؤساء الملائكة الرياسات والسلطات والكراسي الربوبيات والقوة أنت هو القيام حوله كالشيروبيم الممتلون عيونا والسرافيم ذو الست الأجنحة يسبحون على الدوام بغير سقوط قائل السماء والأرض وامرأتان من ملكك قدوس بالحقيقة أيها الرب إلهنا الذي جبلنا وخلقنا ووضعنا في فردوسنا عندما خلقنا وصية وغاية الحياة سقطنا من الحياة الأبدية ونفينا من فردوسنا لم تتركنا عنك أيضا إلى الانقضاء بل تعهدتنا دائما بأنبيائك القديسين وفي آخر الأيام ظهرت لنا نحن الجلوس في الظلمات وظلال الموت إذن بكمون جنيس شربا شويس وبنوتي بنسوتير صصبخر استون فايد أبو الخندب نم وصواب نم أبو الخنتي كرسينوس سوام مريه
تعلمنا طريق الخلاص من عملنا بالمال الذي من فوق الروح جعلنا له شعبا مجتمعا طيرنا طارات بروحك القدوس هذا الذي أحب خاصته الذين في العالم أحبهم إلى المنتهى فلم ذاته فداء عنا إلى الموت الذي تملك عليه إلى هذا الذي كنا ممسكين به مبعينا من قبل خطايا نزل إلى الجحيم من قبل حقا من الأموات في اليوم الثالث صعد للسماوات وجلس عن يمينك أيها الله برسم يوما للمجادلة هذا الذي يظهر فيه ليدين المسكن بالعدل ويعطي كل واحد فواحد بحسب أعماله رحمتك وليس كخطايانا هذا السر العظيم الذي لأنه فيما هو راسمون أن يسلم نفسه للموت عن حياة على جنوبك جنبي بصواب أطلقني وهن أبصرين وهن مكاريون وهن رفضان وخوف ونظري إلى فوق إلى السماء إليك الله أبا وسيد كل أحد وشكر وبركه القديسين ورسل خلقائهم خذوا كلوا منها كلكم لأن هذا هو جسدي جسدي الذي يقسم عنكم وعن كثيرين يعطى مغفرة الخطايا هذا صنعوا لذكري واعتبرت عيسى أيضا بعد العشاء بدتها من عصير القامة والماء شكرا وبركها وقداسها وتلميذ القديسين ورسل طريقائهم لا تأخذوا اشربوا منها كلكم لأن هذا هو الأمين الذي العهد الجديد الذي يسفك عنكم وعن كثيرين يعطى مغفرة الخطايا هذا اصنعوا لذكري وهذا هو أيضا بالحقيقة كل مرة تأكلون من هذا الخبز
وتشربون من هذه الكأس تبشرون بموتي تعترفون بقيامتي وتذكرونني إلى نجيم. فهي من بعد نصر ذكرى من قدس قيامته من الأموات صعده إلى الصوت لسان يمينك أيها أبصر لساني الآتي من السماوات المخوف المملوء مجدا نقرب القرابينات من الذي لك على كل حال من أجل كل حال وفي كل حال. هذا الخبز يجعله جسدا مقدسا له وهذه الكأس أيضا دما كريما للعهد الجديد الذي له يعني يعطى مغفرة الخطايا حياة أبدية لمن ينوى منه. مستقيم كل سيدنا القدس تختار أنفسك سيدنا واحدا لكي نكون جسدا واحدا وروح واحدة نجد نصيبا وميراثا معك في القديسين الذي يعودكم منذ اذكر يا رب سلام كنيستك الوحدة الوحيدة مقدسة الجامعة الرسولية التي افتتحتها لك بالدم الكريم الذي لمسيحك احفظ بسلام وجميع الطائفة الأرثوذكسيين الذين فيها. أولا اذكر يا رب أبونا الأب المكرم البابا أنبات ودروس الثاني وشريك بالخدمة الرسولية اسقفنا المكرم الأنباني الذين فصلوا مع قلب حق باستقامة أنا بهم على كنيستك ليرون قطيعات بسلام. اذكر يا رب أبانا القمامسة والقصص الأرثوذكسيين والشمامسة وكل الخدام الذين في البتولية طارت كل شعبك المؤمن. اذكر يا رب أن ترحمنا كلنا ما اذكر يا رب خلاص هذا الموضع المقدس الذي لك كل المواضع وكل أديرة أبانا الأرثوذكسيين وساكنين فيها بمن إلا شابك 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 وكنيستك يصرخون إليك وبك إلى متطيبين. Emun eleison imesos
من شعبك وحدانية القلب يعطي طمأنينة للعالم مذاك حسنا للها وتفضل يا رب السماء وسمعت الأرض صومي عن نهر الشجر والعشب ذات الحق في هذه السنة بارك قد مقدارها تنامتك فرح فكر الدين وارحمتها وارتقت ثمارها انتهى للدرع والحصاد تلبك حياتنا كما يضيق بارك لي لسنا بصلاحك من أجل فقراء شعبك من أجل أرملة واليتيم والغريب والضيف من أجلنا كلنا نهدي نرجوك ونطلب اسمك القدوس أعد كل رجاك أنك أنت الذي تعطيهم طعمهم في حينه الحسن اسمع معنا عذاب صلاحك يا معطي الطعامات لكل ذي جسد املأ قلوبنا فرح ونعيم نحن أيضا تكون لنا كفاية في كل شيء كل حين نزداد في كل أمر صالح اصبر يا رب الذين قدموا لك هذه القرابين الذين قدمت عنهم والذين قدمت بواسطتهم آتهم كلهم الأجر سماء هذا يا رب أمر بك الوحيد أن نشترك في تذكرة الدين تفضل يا رب أن تذكر جميع القديسين الذين أرلوك منذ القديسين البطريرشيس البروفيتيس الأبوستولوس الرفيهوش الإفانجيليستيس المارتيروس المولوجيتيس المبنس ونفان اسمي اتفضل كيبل خدر tienho de soas menot tiem parsenon en seionivan tisotokos soaptiwagayamare يسكنون بلغة خنوما اسمي قديس عنا الصابغ الصابر والشهيد قديس تغنوت رئيس الشمام ثوان الشهداء وناظر الإنجيل مرمورس الرسول الطاهر وشاهد البطر الكنيسويروس معلمنا ديوسقوروس قديس سناسيس الرسول وقديس بطرس الشهيد الطاهر رئيس قديس حنا ذبي الفم وقديس تودوسيوس قديس توفينوس وقديس ديمتريوس قديس كيرلس وقديس باسيليوس قديس أوريس الناطق باللهيات وقديس أوريس الصانع العجائب والمعجزات وقديس غرغوريوس الأرمان ثم يوم 18 مجتمعين بالقيام 250 بالقسطنطينية و200 بأفسس أبونا الصديق العظيم الأنبا أنطونيوس البار الأنبا بورا ثلاثة بمقرة القديسين وجميع أولادهم لباسوس أبونا أنبا الناس الأمس أبونا بكشور البار الرجل الكامل حبيب مخلصنا صالح أبونا بابوك ضموهي وحسقيال تلميذه سيد أبونا القديسين الروميين مكسيموس ودوما ديوس 49 شهيدا شيوخ شهيد أخر القديس أنبا الموتى ويحنس كاما
القس أبونا أنبا دانيال الأمس وأبونا أنبا إزيروس القس أبونا أنبا بخوم أب الشركة وتدروس تلميذه أبونا أنبا شنودرس المحرين وأنبا ويسا تلميذه أبونا أنبا برامس الفيوم وأبونا مخير الكرهير تلميذه أبونا القديس عظيم البابا كرس السادس والأرشد يكون حبيب كرجس وكل مصاف قديسك هؤلاء الذين بسؤالاتهم وطلباتهم ارحمنا كلنا من انقذنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي علينا القارئون فليقولوا أسماء بين بطرة القديسين الذين رقدوا ربنا يحفظهم أجمعين ويغفر لنا خطايانا بركاتهم المقدسة فلتكن معنا آمين. المجد لك يا رب يا رب لك المجد يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب باركنا يا رب نيحهم آمين. يا رب الأحداث بطعناهم الذين لم نخبرهم والذين في فكرة الوحيد منا والذين ليسوا في فكرنا هذه ربك يحكي من المسيح قدوس تفضل ربنا نفس عبدك أبونا يوحنا حنين عبدك عاطف شوقي أبدير عبدك نادية جندي عبدك كوكب حكيم عبدك كمان بيشاي عبدك نبيل كامل سمير فراج من قنير سمير اسكندر سام اسكندر جونسون اسكندر عبدك عواد وجبراوي عبدك وفي يوسف عبد سمير كامل مينا يوسف عبد حنا سمير كامل عبدتك بهير بياضي تفضل يا رب نحن نفسهم جميعا فحضنا بين القديسين إبراهيم وإسحاق ويعقوب والمفروض قدر من روح في الترس النعيم الموضع لا يهب من الحزن والكآبة والتنهور من القديسين أولئك يا رب أولئك يا رب الذين خسروا نفوسهم نيحهم في فردوس النعيم في كل أحياء إلى الأبد في أورشليم السمائية في ذلك الموضع نحن أيضا يا رب الغرباء في هذا المكان احفظنا في إيمانك ونعمنا بسلامك إلى التمام واهدنا إلى ملكوتك lead us on the way to your kingdom that is the whole thing to praise and our name to glorified blessed and exalted in everything I am glad in Jesus Christ your beloved Son وروح القدس البركة والسلام وأيضا فلنشكر الله ضابط الكل أبو ربنا وإلهنا مخلص المسيح جعلنا أهلا الآن أن نقف في هذا الموضع المقدس نرفع أيدينا إلى فوق نخدم ونبارك اسمه قدوس وأيضا فنسأله أن يجعلنا كلنا مستحقين لشركة وتناول أسراره الإلهية الخير الميت
الجسد المقدس ودم كريم ثابت الكون الرب إلهنا بركة والسلام لجميعكم يا سيد الرب إلهنا الخالق غير المرئي غير المحوى غير المستحيل غير المفحوص الذي أرسل نوره الحقيقي ابنه الوحيد يسوع المسيح الكلمة الذاتي الكات في حضنه الأبوي كل حين أتى وحل في الحشا البتولي غير الدنس ولدته وهي عذراء وبتوليتها مختومة إذا الملائكة تسبحه وجنات السماوات ترتل له صارخين قائلين قدوس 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 رب الجنود السماء والأرض مملوءتان من مجدك الأقداس هكذا أيضا نحن الضعفاء الخطاة اجعلنا مستحقين معهم يا سيدنا الصالح محب المطار لكي بقلب طاهر نذكركم نرفع نسبحك معه مع الروح القدس الثالوث القدوس المساوي ونرفع عينينا إلى فوق إليك يا الآب القدوس الذي في السماوات ونقول أبدا الذي في السماوات تقدس اسمك يا ملكوت جئتك كما في السماء كذلك على الأرض كريم فاصيل اذكر يا رب شريفا بديل واذكر قبول مكاريس والسرافيم والمهتدس والرفائيل فمين والأمارك والناديل والفلسطون والتكيوس واذكر يا رب اجتماعاتنا باركها قدسات القديس والرب يسوع المسيح ابن الله وقدوس والروح القدس آمين. Here in the forehead, glory, body, the precious blood of Jesus Christ, the Son of our God, Amen.
Timeo Toma Kemali Senoni Sokristo Tayo Tuteo Evo ممنوعين لهنا هذا هو الحقيقة أمين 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 واعترفوا لنفس الفقير أن هذا الجسد المحيي الذي يخدع ابنك الوحيد ربنا وإلا أن مخلصنا يسوع المسيح سيدتنا وملكتنا كلنا وإثر قديسة الطاهرة مريم ولا واحد مع لاهوته بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير اعتراف الحسن بالعام بالطلاس البنطي سلم عنا وخشب الصليب المقدسة دراسي وحد عنا كلنا بالحقيقة يؤمن أن لاهوته لم يفارق ناسوته رحلة واحدة ولا طرفتين وعطانا خلاصا غفرانا لخطايانا حياة أبدية لمن يتناول منه أؤمن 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 أن هذا هو بالحقيقة أمان تمثلوا بنشيد أديب يا صلوا من يتنال الاستحقاق من هذه الأسوار السمائية الذكية والترحم
En salvenos. Alleluia, Yeshua al-Masih. في بيت لحم سبحوه بصوت البوق. هللويا هللويا يسوع المسيح ابن الله ولد في بيت لحم سبحوه بالمزمار وقصار هللويا هللويا يسوع المسيح ابن الله ولد في بيت لحم سبحوه بالضفوف والصفوف هللويا هللويا يسوع المسيح ابن الله ولد في بيت لحم سبحوه بأوتار وأرغوم هللويا هللويا يسوع المسيح ابن الله ولد في بيت لحم سبحوه بصوت حسنات الصوت هللويا هللويا يسوع المسيح ابن الله ولد في بيت لحم سبحوه باسمه التهليل هللويا هللويا يسوع المسيح ابن الله ولد في بيت لحم كل نسمة فلتسبح اسم الرب بإلهنا هللويا يسوع المسيح ابن الله ولد في بيت لحم المسيح ابن الله
بشر مع ذاتي الله في اسمك عن الدولة الأطفال الصغار في أكثر القداسة. نعم يا الآب هي المشاركة تماما بأنك إله رحوم ونرد لك رفوق المجد والكرام أيها الآب والابن والروح القدس آمين والآن والروح القدس آمين. عبيدك تحرص هؤلاء الذين يكونون متقدسون يقولون أدري فيه وسر بينهم فأجنا يا رب طلع من ظالم اجل قلوبنا من كل فكر راضين أرض ابنحنا أن نحيا ونفكر فيما الأحياء ونفهم الذي ليه بابنك الوحيد ربنا ولا نفضلنا ضد الذي نحن كل شعب في الفقرين ارحمنا يا الله حضرتك يا ملاك هذه الصعيد الصعد علو اذكرنا كلنا امام الرب كي ينعم لنا بمغفرة خطايانا. رب الله علينا وباركنا ويسرك علينا وارحمنا. الرسالات والكربات الفاحنة القديس الطاهرة مريم والثلاثة المنيرين ميخائيل وجبريل ورافائيل والميابون ألف نباتين غير الدنسيل والقديس مرمورس الإنجيلي والقديس استفانوس والثلاث فتية القديسين والقديس جيرتاتوس والقدير والكوريوس أمين المدينة يقولون تتيجريني من ناني تكريني سمن ناني تكريني خلينوبي من نقول تسوق تتيجون نبيون نبتمون بأمان شأني أمين جعلنا كلنا مصلحين المفروض الشكرين تابعنا للسماوات اسمك يأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض خبزنا كفافنا أعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا وتدخلنا في تدبير أن محبة الله الآب نعمة ابن الوحيد ربنا وإلهنا وقدسنا صار المسيح شركة ومحبة وعطية الروح القدس تكون مع جميعكم. امضوا بسلام. سلام ربكم مع جميعكم. صلى الله يحافظ عليكم. خليكم ليلة كده دايما كده فرحانين دايما كل أيام في أعياد. لسه في عيد الميلاد دايما يكون معانا كده.